حلقة جديدة وسؤال جديد وإجابة جديدة. هو أنا اتعلمت إيه من العبور الجندري؟ هل العبور الجندري مرتبط بس بتغيير الجسد ولا هو كمان رحلة من تغيير الفكر والنضج والوعي والإدراك؟ بس قبل ما أبدأ الفيديو بقى خليني أسلم عليكم وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سلام سعد ويلا بينا نبدأ الحلقة، ولكن ما تنسوش إن انتوا تفعلوا زر الجرس وتشتركوا على القناة وتعملوا سبسكرايب، ده بيفرق معايا. يلا بينا. من أكبر الدروس اللي أنا اتعلمتها من العبور أو من رحلة العبور الجندري إنه it's okay to not be perfect، إن عادي إن أنا أكون شخص مش مثالي. ليه؟ لأن ببساطة كوني عابر جندري أو كوني إن أنا ترانز مان ده بيخليني أتعرض للكثير من الرفض والكراهية والعنصرية بشكل دائم وبشكل مستمر ومع كل الناس تقريبا في حياتي، اللي تعرفني واللي ما تعرفنيش. الحقيقة ان انا كنت في الاول بتضايق وكنت في الاول بزعل وبحبط جدا وبحس بمشاعر مش حلوة، ولكن مع الوقت تأقلمت ان الناس بتعمل كده، وان خلاص انا بقيت فاهم ان الناس عارفة ان انا ترانزمان، فعلى طول هلاقي عنصرية وكراهية فجالي مناعة. ده غير ان انا تأقلمت ان مش كل الناس لازم تحبني، وان مش كل الناس لازم تتقبلني، وان عادي جدا الاذواق بتاعت البشر تختلف، حتى بتختلف على انواع البشر ذات نفسهم. ففي ناس ممكن تحبني وفي ناس ممكن ما تحبنيش and this is very okay. ده غير بقى ان انا كوني عابر جندري، بعد ما بعمل عمليات التصحيح بتاعتي انا اعضائي التناسلية ما بتبقاش زيها زي بالظبط الناس الطبيعية. طبعا خلقة الله ما بيختلفش عليها اتنين، انما التصحيح بيخلي ان انا عندي شوية اختلافات وفروقات ممكن نبقى نتكلم فيها فيما بعد. فده خلاني من دلوقتي اتقبل ان انا كمان مش هكون عمري في الجسم المثالي اللي انا نفسي فيه حتى بعد عمليات التصحيح and this is okay. مفيش مشكلة ان انا اكون ناقص وان انا اكون محدود وان انا ما كونش عندي حاجات عند الناس التانية، عادي. اثناء رحلة العبور الجندري عرفت ان مفيش حاجة اسمها مقياس للجمال، يعني مفيش مسطرة للجمال ومفيش مسطرة للمثالية. انا لو بقيت في الرقم ده هبقى مثالي، لو بقيت هنا مش مثالي، مفيش الكلام ده. كل شخص عنده مقاييسه الخاصة من الجمال، كل شخص عنده جماله الخاص في شكله وملامحه وجسمه وتفكيره وعقله ومشاعره. كل شخص حالة منفردة بذاته، فمفيش حاجة اسمها مقياس للجمال ومقياس للمثالية. ده غير ان انا عرفت ان انت لما بتبحث عن المثالية انك تكون مثالي في احسن حاجة وافضل حاجة، يبقى معناها ان انت بتبحث عن هلاكك، لانك مش هتوصل لده. كل انسان اخد 24 قيراط، ممكن يطور من نفسه ويحافظ على اللي عنده، لكن مستحيل انك توصل لان انت تكون راضي عن نفسك بنسبة 100%، وان انت تصلح كل حاجة بنسبة 100%. مفيش حاجة اسمها اصلا 100%. الحقيقة ان مع الوقت المثالية والبحث والجري وراء المثالية بيؤثر عليك وعلى صحتك النفسية. انت بتحس بالغضب، بتحس بالاحباط، بتحس انك مهما وصلت انت ما وصلتش، بتحس بمشاعر أليمة، مش مفيش سكينة، مفيش سلام، مفيش حب، مفيش رضا، مفيش أي حاجة. أنت على طول في حالة من التشنج والقلق والإحباط والعدم الارتياح. أنت على طول مخنوق ومتضايق. عرفت إن مش مهم الناس، مش مهم عشان أنا مش حاببهم، لأ، هو مش مهم لأن المهم هو أنا شايف نفسي إزاي، أنا باصص لنفسي إزاي، انا معجب بنفسي. خلاص، طالما انا معجب بنفسي ومبسوط بنفسي مش مهم الناس، مش مهم الناس هي شايفاني ازاي، مش مهم الناس هتعمل ايه. اللي بيحبني بجد هيحبني زي ما انا وعلى وضعي بالظبط، مش هيحتاج يغير مني تنتوفة عشان يحبني. هو بيحب الشيء ده، الكيان ده كله على بعضه، هو مش بيحبه، مش هياخد حتة ويسيب حتة. ده مش حب. انا عرفت ان الجمال مؤقت، النجاح مؤقت، الثروة والغنى مؤقتة، كل حاجة في الحياة محدودة ومؤقتة. معنى ذلك ان انا لو فرضت نجاحي على الحاجات المؤقتة دي انا عمري ما هكون مرتاح. لكن الراحة الحقيقية ان انا اكون مرتاح مع نفسي، مرتاح مع نفسي وانا حلو ومش حلو، مرتاح مع نفسي وانا غني ومش غني، مرتاح مع نفسي وانا في جسمي اللي بحبه وانا في جسمي اللي مش بحبه. انا مرتاح مع نفسي في جميع الحالات. فمهما شفت من الحياة ومهما قابلت من الحياة انا برضو مرتاح مع نفسي. وهي دي اللي هي الحاجة اللي بيسموها النيرفانا، ان انا اكون في قمة التصالح مع الذات
في جميع الأحوال. وده يخليني أقول إن أنا راحتي النفسية أهم بكتير قوي من سعادتي بالمظاهر، وسعادتي بالأموال، وسعادتي بالوظيفة، وسعادتي بالتعليم، وسعادتي بالثقافة. أنا راحتي النفسية أهم من كل ده. إن أنا أكون مرتاح، وإن أنا يكون عندي صحة، وإن أنا أكون مستور أهم من جسمي، وأهم من شكلي، وأهم من فلوسي، وأهم من شغلي، وأهم من كل حاجة. أنا طالما رايق ومبسوط ومستمتع بأقل القليل، أنا كده تمام. أنا كمان اتعلمت إن أنا ماخدش زي ما قلت لكم القبول من الآخرين، ولكن كمان ما استناش الكومبلمنت أو المجاملة من الآخرين. يعني ما البسش حلو عشان الناس تقول لي أنت حلو، واعمل شعري حلو عشان الناس تقول لي انت شعرك حلو. لا، انا ما استناش ده، ما استناش القبول من الاخرين، ما استناش الكلام الحلو من الاخرين. انا اقول لنفسي الكلام الحلو: انا حلو، انا جميل، انا شعري حلو، انا لبسي حلو، انا جسمي حلو، انا شايف نفسي حلو. فانا اكون انا اللي بقول لنفسي الكلام الحلو اللي انا نفسي اسمعه من الاخرين، انا اقول لنفسي وهصدقه. زي ما قلت لكم، رحلة العبور مهمة جدا لينا كعابرين ومنزعجين جندريا، لأن ببساطة الرحلة مش بس هي رحلة تصحيح تشوه وتواصل وتوافق العقل والجسد، ولكن هي رحلة نضج ورحلة روحانية من الطراز الأول. كلها دروس وكلها حاجات جميلة هبقى أشاركها معاكم فيما بعد. وما تنساش بقى، لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس، وتعمل شير للقناة، وتعمل شير للفيديو، وتكتب لي كومنت وتقول لي: هل انت شايف ان فعلا رحلة العبور ممكن رحلة تبقى رحلة روحانية؟ طب هل شايف انه عادي ان انت تكون مش مثالي؟ اتمنى اكون فدتكم وتكون الحلقة عجبتكم. كان معكم سلام سعد، وتابعوني.